تدري الساعة 6 الصبح. مو اريد اقعد اول واحد. اي الساعة 6، دوامك 8. اي زين، لا عندي مجال ساعتين، خلي اروح اراجع المحاضرات السابقة. صدق كذي. يا ولد ليش بتطالب المحاضرة؟ محاضرة مهمة خدنا. شو هذا؟ شغلات كلش مهمة. بس دقيق بس دقيق. هذا قبل اشتري. شنو هاي؟ بس تحكي؟ شنو هذا؟ بس تعال دقيقة بس تعال. جاوبي. حتى زين ما عرفت احله. والله شو اسوي طيته فارغة. ايش فيك؟ اكو شنو جواب ثاني؟ يا معود وذا بعدين تعوض. اكو الفصل الثاني. الله كريم. وقلت لك اصفار. انا بالي درجة على الاسم. يلا نعوض اكو دور ثاني. اي 40 من 40. اي تعال مو الله كريم. راح تعوضها؟ البارحة اللعبة تفوتكم، جتني الطوبة عالية نزلتها ودربل دربل وصلت يم الجول، كانت شوتها بال90 وشقيت الشبكة بيك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله حبيبي. وين وصلنا؟ الشبكة. ونسحب نسحب نسحب وكل سمكة هالكبرى كل الناس قفل. بدنا نحكي بطوبة احنا. هذا الجبخانة نجي. مناظر مناظر انزع انزع المناظر، بس مناظر بالكافتريا. شو الموضوع؟ ليش بتطلع المحاضرة؟ بس اقعد تعال وحاضر. مناظر انزعها بس حال. بس وقف بس احكي وياه، بس بس احكي وياه. اوف ايش بيك؟ انزع المناظر بالسويتشات ابو جراج بس حراح. بس دقيقة بس اصبر. يا ولد ترى باكر عندنا امتحان. يابا واذا امتحان ننجح نرسب، احنا باكر عقبه ميتين. اكو حفلة تعارف خلي اسماءكم. على شنو بدنا نتعارف؟ واحنا باكر عقبه ميتين. قوم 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 خلينا كذب انت ما تقول. يلا روحوا نتلاقى بالاخر ان شاء الله.